السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني من جديد كنعاود نقول لكم فيديو آخر اللي فيه عرض عمل، ولكن هذه المرة جاء الدور بالنسبة للناس اللي هما يطلق عليهم بريبوزي او بينيفيسيار أو لي زيد سوانيون، يعني حتى لي زانفيرمي ولا انفيرمي اوكسيليير الى هما انتريسي بلوفر فراه بامكانهم انهم يدفعوا الطلبات ديالهم. اخواني، فعرض عمل ل 50 بريبوزي او بينيفيسيار، 50 يعني معين للناس المسنين او لا ذوي الاحتياجات الخاصه. اذا بكل فرح ولي شرف انني نخبركم بهذا العرض عمل هذا اللي هو حصري على هذه القناه اللي هي دائما تجيب لكم الجديد ودائما تتحيي فيكم الامل، والامل اللي هو خص دائما يكون بالرغم كيف ما بغات تكون الظروف. اخواني، مرور الكرام كنعاود نذكر المساله ديال هذا البروجي دو لوا اللي جات به الحكومه ديال الكيبيك عن طريق وزير او لا بواسطه وزير الهجره ديالها. فهذا يا اخواني كيف ما تنقولوا يعني سي اون لوا اللي هي a été déposée mais elle n'a pas été encore adoptée par la chambre de commune، يعني انه هذا القانون هو تطرح ولكن باقي ما صوتوش عليه، باش انه يدوز في القانون ويكون يعني فعلي. لهذا من هنا حتى تكون كما كنقولوا تيتزادوا عاد نسميوه سي لا ميم شوز، نفس الشيء. اخواني، فما كاينش علاش انكم تبانيكي وتبقاو يعني تطرحوا اسئله اللي هي باقا لحد الان ما كاين والو. حنا غننتظروا، نتوما تنتظروا، وان شاء الله غيكون خير. اما الان فعرض عمل ل 50 بريبوزي او بينيفيسيار. يلا اخواني غادي نشارككم الفيديو وغادي نوريكم التفاصيل. وفي صندوق الوصف رانا غادي ندير لكم البريد الالكتروني ديال السيده في المغرب اللي سميتها اسماء بن بله، اللي تابعه لاجونس دو ريكروتمون انترناسيونال اللي هي بروفيل اكسيون انترناسيونال. غادي تلقاو البريد الالكتروني ديالها. في حاله لقيتوا شي اشكال في السي في ديالكم مثلا ما مرش ولا شي حاجه كيما بغات تكون النوع ديال الاسئله، يمكن لكم تراسلوها. اذا اخواني يلا جميع نشوفوا ليكرون، نشوفوا هذا العرض العمل. السلام عليكم. السلام عليكم اخواني، عوده اخرى. اذا باش نبارطاجي معكم ليكرون كيف ما وعدتكم. اخواني، هنا هذا هو العرض، انتم كيف ما كتشوفوا. Participez au Blitz préposé juin 2020 dès maintenant. Inscrivez-vous gratuitement. Cliquez ici pour vous inscrire au Blitz préposé juin 2020. Situation d'urgence au Québec. Donc كيف ما كتشوفوا هنا يعني على عجل، يعني السرعة الفائقة، يعني شي حاجة اللي هي مستعجلة. Vous êtes disponible dès maintenant pour venir travailler au Québec. Si oui, nous pourrions vous obtenir un contrat de travail temporaire d'un an renouvelable pour venir au Québec dès que possible. إذا تيقول لك إلا راك أنت مستعد من الآن باش تجي للكيبيك، حنا يمكننا نساعدوك باش تحصل على عقد عمل مؤقت يعني قابل للتجديد باش تجي هنايا للكيبيك في أقرب وقت ممكن. Nous cherchons 50 préposés expérimentés. إذا جاء الدور ديال لي بريبوزي او بينيفيسيار او لا ما يسمى ب يعني لي ايد سوانيون او لا الناس اللي يساعدوا الناس المسنين، يعني الناس اللي محتاجين كيكونوا ذوي الاحتياجات الخاصه. فكان المره الاولى الدور ديال الجزارين، الان دابا الدور ديال الناس اللي هما يمكن لهم يعطوا مساعده للاشخاص المسنين او ذوي الاحتياجات الخاصه، بخصوص الناس المسنين. إذا nous cherchons 50 préposés expérimentés idéalement depuis au moins 2 ans sur le marché du travail. يعني تيقول لك هو يستحسن انهم يكونوا على الاقل عندهم 2 في سوق الشغل. Pour constituer une cohorte de candidats triés selon leurs compétences techniques. باش يمكن نكونوا واحد المجموعه ديال المرشحين اللي غيتختاروا على حسب لي كومبيتونس تكنيك ديالهم، على حسب الخبرات والمؤهلات التقنيه ديالهم.
mais aussi وكذلك selon leurs compétences émotionnelles et relationnelles. وهنايا اخواني سطروا عليها هذه mais aussi selon leurs compétences émotionnelles et relationnelles. هذا هو اللي يشرح ملي كتكليكي وكتدخلوا في واحد الكيستيونير ولا واحد الاستماره فيها اسئله وداك الشيء، فهما هنا باش يتعرفوا على الشخصيه ديالكم وعلى كيفاش يعني نتوما كيفاش كتصرفوا كشخص، ما يعني شكون انت كشخص، كيفاش يمكن لك تعامل، يعني مساله ديال الروح الجماعيه، واش انت كتفضل انك تختار، حيت كاين اللي مثلا كيبغي يخدم بوحدو وكاين اللي كيبغي يخدم مع الجماعه، وكاين اللي كيحس براسو جيني، يعني انه ملي كيخدم مع الجماعه تيحس براسو متضايق. غولاسيونيل ايموسيونيل غولاسيونيل، دونك عندها علاقه هذه وطيده. اذا vous êtes habilité à répondre aux besoins de base de tous les jours des patients، يعني غادي تكون يعني غادي تستجب لكاع على باز، يعني في من الاول الاحتياجات ديال المرضى بحال لي تاش غولي او سوان او اي او كونفور، يعني راها باينه ما نحتاجوش عاد نشرحوها باش تكون الراحه ديالهم ويتو. باسان لافاج ابيمون، يعني كاين اللي كيكون محتاج انك المهم هاد الامور هادي كيعرفوها لي بريبوزي او بينيفيسيير. لابيمون، لا نوريتور، بوزيسيونمون، كاين اللي باغي مثلا يجلس على الظهر ما قادرش ينوض او لا باغي يتكا ما قادرش، دونك هنا يمكن لكم تتصوروا اخواني. فالناس انا ملي كنتكلم هذا العرض العمل هو موجه للناس لي بريبوزي او بينيفيسيير، دونك راهما فاهميني وما فاهمين اكثر من هذا الشيء اكثر مني. Répondre aux appels des patients. Transporter et conduire les patients aux besoins en civière ou chaire roulante d'un endroit à l'autre. Donc, إذا كانوا محتاجين باش أنك مثلا يعني تنقلهم من مكان إلى مكان ولا شي حاجة، دونك كيكونوا محتاجين ناس بحالكم. Effectuer le transport du matériel, des prélèvements et des dossiers, communiquer avec l'équipe soignante des informations relatives à l'état de santé et du comportement des patients, s'assurer de la disponibilité, de l'entretien et du bon fonctionnement du matériel. كاع الماتيريال اللي كيحتاجو ربما انسان اللي هو محتاج داك الآلة ديال الأكسجين مثلا ولا أي حاجة. Voir à ce que les chambres des patients soient propres. حتى يعني لي شامبر ديال لي باسيون تكون يعني نظيفه. Peut-être appelé à faire des tâches comme mesurer la tension artérielle, la température, l'installation de certains appareils pour lesquels le préposé est formé. Donc le préposé كنعاود نقولها راه هو يعني ملم بهاد لي طاش هادو بهاد اللي كيدير. Toute aide soignant ou la soignante francophone ayant un diplôme d'aide soignant اللي عنده diplôme ديال d'aide soignant ou tout diplôme connexe en santé, diplôme d'infirmier, diplôme d'auxiliaire en santé, diplôme de technicien supérieur en santé, diplôme d'état en soins infirmiers, licence appliquée sciences infirmières, diplôme auxiliaire de vie, technicien supérieur de la santé publique en pédiatrie, etc. Pouvant témoigner d'une expérience est admissible à cette cohorte de candidats que nous constituons en ce moment même. يعني في هذا الوقت اللي كنتكلم فيه راهم الان ملي غيدخلوا ليهم الملفات ديال الناس راه كيبداو يتريو فيهم ويبداو يختاروا على حساب لي كومبيتونس تكنيك ديال كل واحد. Chaque candidat ou candidate qui s'inscrit au titre de préposé aux bénéficiaires chez PAI, mais quand on dit chez PAI, ça veut dire Profil Action Internationale, devient un participant automatique à notre corps d'un minimum de 50 personnes. Chaque candidat ou la candidate est ensuite valorisé selon ses talents moteurs naturels. يعني ما كاينش هادي باك صاحبي ولا داكشي، ما كاينش من هذاك الشيء والو. Ok, كل واحد على الكفاءات ديالو. Afin de nous assurer de réaliser le meilleur appairage possible avec votre futur employeur au Québec. Notre agence se distingue depuis plus de 20 ans par l'utilisation d'un outil dont nous sommes les uniques détenteurs de la recette et permettant de conclure les contrats de travail les plus solides qui soient. أنا بطبيعة الحال هذا الكلام ديال الناس ديال Profil Action Internationale. J'en fais pas partie, mais nous ne vous garantissons pas un emploi au Québec dans le cadre de ce blitz préposé aux bénéficiaires été 2020. En revanche,
راه ماشي معناتها انك صافي الا درتي راه توت سويت حيت غادي تختاروا الناس على الكفاءه وهذا، ولكن في حين votre curriculum vitae continuera à circuler. يعني السي في ديالك كي يستمر انه يمر على يعني امام المشغلين chez des employeurs potentiels au Québec après le Blitz été 2020 tant que vous serez disponible pour venir au Québec ou jusqu'à votre retrait volontaire de notre liste de candidats ou candidates. PAU ne vous facture aucun honoraire pour ce service. Donc هنايا بطبيعه الحال لو لين اخواني الرابط ديال هذا العرض رانا غادي نديرو لكم في صندوق الوصف وغتشوفوا كل شيء بالتفاصيل. حاجه اخرى غادي نزيدها اخواني هي اللي ما كنتش دايرها، كنت داير الرابط ديال بروفيل اكسيون انترناسيونال اللي فيه الكيسيونير، غادي ندير لكم لو لين ديال السيده اللي كاينه في المغرب اللي سميتها اسماء بن بله، اللي الى شي واحد فيكم يا اخواني او لا اخواتي اللي لقات مشكل او لقى مشكل في انه يعمر هذيك الاستماره او اي سؤال كان، فيمكن له يوجه ميساج لهذاك البريد الالكتروني اللي غادي نخليه لكم مرفق في صندوق الوصف. وهكذا اخواني غادي يكون كل شيء واضح امامكم. اخواني كنقول لكم تحياتي، كان معكم كريم كندا فلوكس. الا كنتو عندكم دي كومونتير اذا خليوهم ليا، وإلا عندكم يعني اي سؤال ممكن تخليوه. فاخواني كنتمنى من الله انكم تشاركوا هذا الفيديو مع احبابكم واصدقائكم، ديروا لايك، ديروا اعجاب، ضغطوا على زر الاعجاب وعلى زر الاشتراك باش ديما يوصلكم الجديد. الناس اللي هما يلا دخلوا بالصدفه جداد كنقول لهم مرحبا بكم، والناس اللي هما ديجا في القناه كنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم. خليتكم على الامل اللقاء بكم مره اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.